الايس وما ادراك ما الايس. سلام وطني البريد وسلام اهالي عموم. جيتكم قاصد الخير، جيت وانا مهموم. بلدا خلفت لعداها ذل وهموم، ما بلاقوها عود قالوا النبي ده سموم. الايس مصيبة ومن مصيبة نبوع، من فد جرعة ادمانك بيكون مطبوع. ما تتفاجأ احذر من تكون مخبوع، الايس بينهي حياتنا في اسبوع. الايس الخطير ما تدوش وتتغشابه، غزارات بر من كيماوي ما احشابه. اسامي عديدة غير الايس تتشابه، كريستال اسم تاني وتالت اسمه الشابو. من تتعاطى السمة بتقوم وتعاتل، بتتمرمغ بتتدرفس تهوش وتناتل. الايس مدمر ما بتطول ساطل، واثبتت التجارب انه شيطان قاتل. في الزمن القسى وقشط قلوبنا مغايس، مفروض اي صيدلي في اختصاصه يسايس. غير روشتة ما يدي العلاج السايس، حقن الأنسولين بقوا بيحقنوه بالايس. شاهدك ربي اتفقه واكون تغواني، من مرض العصا ومرض السموم تحواني. اثر النفس في متعاطجة اغواني، دقات قلبك البيز والسلوك عدواني. غير عنده آثار تانية ريتها مناكرة، هلاوس في السمع تجي في البصر متحاكرة. غير الاكتئاب نوبات صرع متفاكرة، قلق نسيان وبتواجه ضعف في الذاكرة. الايس ده يا سامعني في التكوين، فايق في خطورته البنجو والهيروين. متعاطيه واكتب لهم التلوين، واكبر حسرة انه بروجنه عوين. اتناولت موضوع بيه واني عشمان، تحرص وتبقى واعي وتحترز يا مان. كان مليان نقود كان من نقود عدمان، 100% نسبته حقة الإدمان. شارب الآيس الجوا الكبد شقانه، تشوفه تقول ما كهرب وتزعل ليه طقانه. أكان ما مضر تعاطيه وشوف طرق بقانه، بدر حبوب وتدخين ديل بلا حقانه. أول مرة تحصل والحصل ضدال، لقينا جريمة ما لقينا فيها مدان. سؤال جابوه يا ساسة جوا الميدان، منو تدخل لنا الايس ده في السودان؟ سؤال جابوه يا ساسة جوا الميدان، منو تدخل لنا الايس ده في السودان؟ مع عاطر التحايا، مهند كاروشة.